السلام عليكم. هنتكلم النهاردة عن البلوك رقم 9، وهو البلوك الأخير من التسعة بلوكات أو التسع أقسام الخاصة بنموذج العمل التجاري. البلوك ده هو الكوست ستراكشر أو هيكل التكاليف. مهم جدا إن احنا نحدد بعد بقى ما نحدد القيمة والكاستمر سيجمنت اللي احنا هنخدمها بالقيمة دي، والشانلز اللي احنا هنوصل لهم بيها، والكاستمر ريليشن شيبس اللي احنا نبقيها معاهم، الريفينيو ستريمز اللي احنا هنحققها منين، كل الكلام ده كله نحدد بقى عشان يستمر او عشان نقدر نمارس الاكتيفيتيز دي كلها. ايه هي هيكل التكاليف او التكاليف اللي هتترتب علينا؟ هتترتب منين؟ في نوعين اساسيين من اشكال التكاليف. الشكل الاول هي نموذج الاعمال اللي بيبقى كوست دريفن او مبني على التكلفه او مدفوع بالتكلفه، او نموذج الاعمال المدفوع بالتكاليف او الكوست دريفن بزنس موديل كانفاس بيهتم اكتر بان هو يقلل التكاليف بشكل كبير جدا جدا. ويحضرني في ده مثال لاحد خطوط الطيران اسمها رايان اير. رايان اير عمل طبعا دراسة، لقى ان عشان يقدر يزود من مبيعاته محتاج يطلع بنموذج جديد ومختلف في التسعير. فبدل مثلا ما بتدفع تذكرة طيران مثلا على سبيل المثال $300 بتحصل مقابلها على مثلا اتوبيس يجيبك من صالة المطار لغاية الطيارة، وحد يشيل الشنط بتاعتك ويدخلها في الطيارة، وتقعد في حد مضيفة تستقبلك وتقعدك في الكرسي، حد يجيب لك الاكل والشرب لغاية عندك. كل الامور دي اعتبرها رفاهيه وبترتب تكاليف. راح مقلل الامور دي كلها على سبيل المثال، وخلى ان انت مثلا علشان تركب الطياره بتحجز طياره مثلا على سبيل المثال ب$50، ولكن محتاج تشيل شنطتك بنفسك وتحطها وترتبها وتطلع تمشي من مبنى المطار لغايه الطياره بنفسك، مفيش عربيه هتوديك وتجيبك او اتوبيس. محتاج ان انت تدور على كرسيك بنفسك وتقعد، لما تعوز تاكل ولا تشرب بتقوم بنفسك بتعمل هيلب يور سيلف. فده وفر تكاليف كتير جدا جدا، فساعدهم ان هم يخلوا يقدموا السيرفيس بتاعتهم بتكلفة أقل. وكل ما تعوز حاجة زيادة بتدفع مقابلها، عايز شاي أو قهوة بتدفع مقابلهم، مش مجانا زي بقية خطوط الطيران. فده شكل من الأشكال. الشكل الثاني ألا وهو value driven أو مدفوع بالقيمة. والمدفوع بالقيمة أو الفاليو دريفن ده بيبقى في الحاجات الرفاهية أكتر، مثلا في الفنادق، في المطاعم الرفاهية جدا، مثلا بتلاقيه بيقدم لك حاجات اكسترا. السيجمنت أو الكاستمر بتاعهم أو الأودينس بتاعهم بتلاقيه بيهتم بالرفاهية أكتر، فبيدفع مقابل القيمة دي. فدول شكلين مختلفين من اشكال التكلفه. فمهم جدا ان احنا نحدد يا ترى القيمه بقى او التكلفه اللي هتترتب علينا هتترتب فين، واحنا هنبقى مهتمين ان احنا نقلل التكاليف، ولا مش هتفرق معانا التكاليف لان احنا بنعلي في القيمه اللي احنا بنقدمها. مهم ان انا احدد يا ترى التكاليف بتاعتي كمان ثابته، ايه هي التكاليف الثابته او الفيكسد اكسبنسز بتاعتي، وكذلك الفاريبل اكسبنسز بتاعتي اللي هتترتب على الانشطه بتاعتي دي كلها. وصلنا لنهايه البلوك رقم 9، وصلنا لنهايه حلقات نموذج العمل التجاري او البيزنس موديل كانفاس. هكون سعيد جدا جدا لو في اي اسئله واقدر اجاوب عليها، مش هتاخر. ونلتقي ان شاء الله في سلاسل اخرى لها علاقه بالبيزنس والتكنولوجي. سلام.